السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. كما تشوفوا اليوم ان شاء الله غنشارك معكم حساب المخمار. نشارك معكم هنا البنات، عندي 500 غرام ديال الدقيق، 30 غرام ديال الفينو، وعندي ربع معلقه ديال صغيرة ديال الخميره الفوريه، وعندي الملح على حسب الذوق البنات، ومعلقة ديال سنيده، معلقه كبيرة. وهنا الزيت، عندي حسب معلقه كبيرة ديال السنيد ديال الزيت. البنات هنا البنات بديت كنخلط بالماء الماء دافي، ماشي الماء بارد، المهم الماء دافي شوية، مسخنه ودافيه كما تشوفوا. هنا راني هنا البنات بعد ما خليته شوية اترخى، درتهم كرات بحال هكا، وبديت كنقرص وكنعمر فيهم البنات. ندير la sauce، راه فيه الفلفله، واخا مشى ليا المقطع ديالهم. المهم فيه الفلفله وفيه البصله، ودايره فيه غير الدجاج. والفلفله ديك القرعة محكوكه، والخيزو هو محكوك، هادشي باش معمرها البنات. هنا مشى ليا المقطع كما تشوفوا. هنا بعد ما طيبتو الشكل ديالو كيفاش كيجي، يعني راه كيجي محمر وزوين البنات كما تشوفوا، كيجي محمر حتى من الجناب. شوفوا كيفاش كيبان.